السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. في بداية المقطع حبيت اقول لكم لا تنسون زر ال like اذا عجبكم المقطع. ثاني شيء حبيت اقوله، اذا تبون فعاليات بثوث تويتش او شيء زي كذا، او تبون مقاطع من فعاليات، لانهم اعطوني server بسبب العدد القليل اللي حاط كودي، فاللي حاطين كودي بس 200 شخص بس اللي حاطين كودي، فعشان كذا ما اعطوني server. اللي يبغاه منكم يشتري الكود اللي تحت هذا، او ادخل هنا على item shop، بعدين support creator، واكتب VSL، مرة سهل، VSL accept، يطلع لك صح، بعدين يطلع لك هنا وخلاص كذا تكون داعمني. ما ادري اذا شريت او لا يفرق، لكن اذا تقدر تشتري اكو شاكر لك بكودي. اعذر اني طولت، لكن شيء مهم لاني انا ابغى server، ابغى اسوي فعاليات لكم شيء زي كذا. الشيء اللي ما خلاني اخذ server اللي هو العدد قليل، فحبيت اذكركم فيه اللي هو كودي VSL وبس. خليكم في المقطع. يا عيال شوف الفكرة كالتالي، طالع وراك يا طيب تضربون هذه الكورة، okay؟ الكورة بتطير على واحد من المربعات، مثلا جاتك على دقيقة شوف على ثلاثة، تمشي ثلاث خطوات، يعني الأولى حقتك ما تحسب، يعني تحسب الثانية الثالثة تجي هنا. حلو، فهمت؟ واللي يوصل أول واحد فوق الفايز. طبعا إذا انك وقفت المربع الأزرق راح تشقح على طول، المربع الأحمر يرجعك ورا. أنا الحين بحط عدد لنفسي، أعلى واحد الأول والأقل الثاني، كذا زين. okay طيب انا الاول، دحوم الثاني. طيب الحين حط انت حط حقي انا عبد الحميد. okay انا السلوم، يلا يلا انا عبد الحميد. okay انا انت الاخير، وانا الثاني. خلوني احط. طيب انا خلاص عنده هو الاول، دحوم الاخير وانا الثالث. طلقه واحدة بس. ايه يلا اطلع. okay طلقنا، اشوف انا اروح. يلا بسم الله بسم الله. سلوم لو سمحت مربعك لو سمحت. okay اي راح خطوتين، خطوتين. okay واحد اثنين، يلا واخر عند سلوم. okay بسم الله. سلوم محظوظ ترى يا محظوظ على كيفك والله. بسم الله، تعتمد على الحظ اللعبة. تو عشان جاني 6 الحين بيجيني واحد. 5 بيجي 5 4. okay 1 2 3 4. اقلب وجهك. يلا روح. طيب لا 6 يخرب بيتك. مشغلنا محظوظ. 6 راح فوق على طول. ايش في؟ بعدين لك محاولة ثانية ترى، لك محاولة ثانية 6. والله محظوظ. لا واحدة لا واحدة مرة. يلا دورك يا عبد الحميد. يلا بسم الله. 5 انا اقول 5. متحمس. لا ليش 6؟ ابغى 4. okay يبغى 4 اجل. لا لا 2 3 بسم الله. okay كم؟ واحد. قاعد اضحك عليك قبل شوي. 2. الله اكبر عليك يا عيال، ايش ذا الحظ؟ ليش واحد 3 مرات يا عيال؟ ايش في؟ فرق الحظ. ليه؟ تفضل. روح سلم روح. 4 5 6. بسم الله. على رقم 10 صح. ربي يا رحمن. يبا واحد سلم بس. 6 1 2 3 4 5 6. سري لك يا ولد. جاك واحد ترى صراحة كانك لقيت بهذه. لا نفسها يا نفسها. طيب لا تحطمون يا شباب. انا عندي شرط حلو. ايش؟ اذا مثلا انت كنت قبل خويك وجيت نفس محله تطرد خويك يرجع بس خطوة احسن. 5 كثير والله، 5 كثير. 6 1 2. عيال احس في بلا، احس انه يطلع 3 مرات ورا بعض. وين؟ انا احس برجلين مدري. 6 يا ليش في؟ 4 5 6. يلا هذه خطوة. هو اللي متكلم. اول واحد خلي يفكر فيها. نفس الحظ والله. والله نفس الحظ. 4 مرات من 3 مرات. 5 okay. 5. لا تقول لي الاحمر. 1 2 3 4 5. سلوم اطلق على ما يمشي. okay nice. على ما يمشي تطلق. الحين علق 3 1 2 3. حرام. يا واحد بس. الاحمر هذا يخرج كذا. روح تاكسي روح. okay 5. والله يا عيال تريكسي هذا اللعب. 4 من اللي ورا هذا تكفى لا يجي كم. لا يجي كم. 4 1 2. والله داري. والله بس ورا. ليش عندك كل مساكين تحت. 2 والله اني داري. نزلت تحت. انزل انزل مع الاحمر. انزل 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 هنا انزل. والله حظ نحس يا عيال. الحين بيجي يلحقنا ويدفنا. 5 1 2 3 4 دحوم. okay شوفك على خير. يا رب 6 يا رب. 5 1 2 3 4 5. انا رايح فين راجع ثاني. 1 2 3 وخر عني دحوم. قبل الاخير. كم؟ 4 3. يلا بترقص. لا okay 3 ولا 4؟ okay 4. 3 4. والله قرب مني. طيب بسم يا ويلك الله. مني. شوف. كم؟ 2 1 2 يا لبيه يا لبيه. يا رب 1 يا سلوم يا رب. لا لا تكفى تكفى الله يخليك. 1 2 اصلا عادي. بسم الله بسم الله يا رب فوق. 1 2 3 4 يا رب 5 يا رب. يا سلام. 4 5. النوم ارجع واحدة. لا ارجع واحدة من هنا. السلم. كنت هنا. اي صح انت هنا. 1 2 3 4 5 يب. انا اقول انا ارجع ارجع خطوة. لا لا مو مع السلم، وين مع ارجع السلم؟ خطوة مو انا ارجع لورا. 6. تكفى تكفى. عند تريكسي. 4 اما 5. تعديتك. الحمد لله. روح روح. نشوف. احس okay. yes yes. انزل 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 بس. السلامة. لا لا لا. صكوني عين على طول. ايش فيه؟ مثلا اوف يا ليت 1. عشان اضحك عليك صدق. يلا يلا دورك دورك. يا رب 2 يا رب 1. اوف 6. nice. 1. روح روح. ايه طيرتني. درك. ايوه okay. فلو جاب 1 كرر ضحك. 1 2 3 يا رب يجيك 1. يا رب 1. لا لا امك لا تدعي. ما اشوفك. ما صرنا نشوف. انا ما اشوفك. 5 3 4 5. اتوقع 5 ولا 6. 6. 1 2 3 4 5 6. عند 24 26. يلا سلم روح. يا رب 1. طلقتي. طيب امس حظي مولع اليوم حظي اوه 6 1 2 3 4 5. ما في فايدة. بس مش 1 2 3. هلا والله تريكسي، كيف الحال؟ كيف حالك؟ كيف الحال عندك؟ هو في حاجة؟ شو الأخبار طيبين؟ 5 1. انقلبت الآية يا عيال. عيال لو تلاحظون الصوت يعلمك يسار ولا يمين. على الطرف. يلا الحين بطلق. شوف الحين. سلم. تخيل يجيني 1. يسار يسار. شفت؟ يسار. 1 2 3 4 5. الحمد لله. شباب اتوقع 2. شفت؟ الصوت يبين وين هذا. يا رب 1 يا رب. 2 2 2. لا الله قهر. 6 5 بسرعة. 1 2 3 4 5. يبيه نفس الدرجة. الو دحوم. ها شوفني هنا. اسلم عليك يا عيال والله اني مسكين. طيب 4 1 2. باقي شوي الاحمر طم القهر. بسم الله يا رب 3. 3. والله محظوظ يا عيال. ايش في دحوم؟ دمبوشي؟ اصبر. لا عيال هنا صح؟ اي اي لا يلا عندك يا اصبر على اي درج؟ هذا اللي انت فيه. شوفوا شوفوا. صح صح. لا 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 ارجع ارجع ارجع. لا يا غشاش. 4 بيجيني 4 عيال. شوفوا يلا انا اعلمك الصوت الحين وين. اصبروا. على اليسار. 5 6. على اليسار 1. لا فين؟ وراك يعني. هنا هنا حبه ورا. اوف عداها بواحدة. واحد انا لا لا الصوت okay. 3 1 2 3. الحمد لله. تخيل 5. اخيرا الله اكبر يا شيخ. السلام عليكم. 2. okay تحرك دحوم. انا الاخير دحوم. لا حرام عليك. بيرجع. كرام امك تكفى لا تدعي. والله دعوة واحدة بواحدة كذا على طول. okay شكله 2. yes yes دحوم. كأنك يا عيال انا ايش وضعي يا عيال؟ ها متكبر الحين دحوم ولا؟ يا رب 3 يا سلوم يا رب. يا رب 2. لا يا اثنين عكس. شلون؟ واحد، اثنين. اسمع، لو جبت اثنين ترى برجع. يا امك لا تدعي، تكفى. دحين yes، انزل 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 يا حبيبي. ارجع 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 ارجع. انزل. لا يمين يمين يمين. واحد. يقول يا رب فجأة انقلبت الآية. تستاهل. أربعة، الحمد لله الحمد لله. يا سلوم. okay والله عدى واحدة كانت. اوف. 2 3 4 5. سلكس صرت اشوفك على الاقل. يا رب واحدة بس. ما اشوفكم يا عيال. عندك يلا يلا يلا. عندك روح. والله صديت. والله 2 1 1. okay okay سلوم عندك. الله الرحمن يا رب. 2. تخيل يجينا واحد ثاني. تكفى. لا 4 1 2 3 4. ها تشوفني دحوم ولا تكبر عليك؟ خليني اتكبر عليك شوي. ايه الحين صرت تتكلم جوال. ها 4 1 2 3 4. واحد تكفى. 2. تخيل واحد. لا 6 6 5 4. اوه على طول فوق. 2 3. okay قبلها. okay الحمد لله. انت سلوم. okay يا رب سلوم. واحد يا رب 3 يا رب. لا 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 تكفى تكفى. واثنين. يا رب اوصل للازرق. كلهم في طيحه قدامك شينه. 1 يا الله الرحمن 3 4 5. الله ايه ايش في؟ وينك؟ يا ريتك طقيتني لو رجعتني كان رقيت. والله اني قايل لك. ارجع عبد الحميد ارجع خطوة. ورا خطوة. طيب يلا يلا يا عبد الحميد. okay اول واحد. لا الاخير. 6. بينزل بينزل بينزل. لو بيروح بيرجع. ما فرق ما فرق. رجع هنا. هنا. ولا امشي منه لازم. انزل انزل. ايه لا عادي. ايش 3 1 2 3. الحمد لله يا رب. 1 يا رب. 1 4 4. لا ايش اللي 4؟ احمر يا حبيبي احمر احمر. انزل انزل. كذاب يا عيال. وش الحظ؟ وش يا عيال وش الحظ؟ رجعت على سله. رجعت على سله. بالله على اللعبة. والله جلطة. ازرق ازرق. 1 2 3 4. لا عاد مو حظك. ازرق ازرق. ايوه فاز يا عيال. لا ما فاز باقي شوي. 6. لا سلوم سلوم. 1 2 3 4 5 6. yes يا شيخ. 2 حمراء ورا بعض يا عيال. الحين دوري. اي انا طلقت. 2 حمراء ورا بعض. 3 1 3 3. okay 4 2 3 4. 4. okay يلا 3. 1 3. خلك تروح بس هذه. عاد روح قبل بس حبيبي انا. 1 2. الله يرزقني حظك. حظك يعني ما تفرق. ما تفرق. كم؟ 2 1. شباب فينكم يا شباب؟ ما 6 1 2 3 4 5 6. زاد واحد. طيب okay احس انه 5. والله لعبة نرفز يا عيال. لا 1 1. شفت كيف؟ 1. يبدلك. روح روح سلوم. يلا بسم الله. رجع يعني 2 2. شفت؟ الله يحفظك. اصلا عادي. yes دعوتي الحمد لله. دعوتي مو بعيد سلوم. مو بعيد مو بعيد. قريب قريب مرة. 2 ان شاء الله الحين وترجعني. 6 ولا 5. okay خوينا فين؟ اللي جنبي. 3 4. الله كيف الحال؟ طيبين؟ سلوم يلا مكانك. يا ليل ما في فايده. 1 1 صح؟ okay 5 دوري صح؟ 2 3 ايه الحين دوري. 5. الحمد لله. تخيل يجيك زي سلوم. سلوم فوز يا والله ما بقى شيء. طيحوه يا عيال تكفون. لا 5 6. okay 1 2 احمر 3 4 5 6. ارجع خطوة. انا اول. يا رب ما يجيني اثنين الحين بس. واحد واحد. انت ترجع وانت ترجع هنا. ترجع هنا. واحد رجع الثاني، اثنين. ديم يا عيال. ثلاثة ولا واحد. قدام الحمد لله. عشان اشوفكم والله مشوار يا عيال. واحد ارجع. ترى جاينا قبل شوي. ها؟ انقلبت الآلة يا عيال. احس أربعة. ما عليه، اصل عاد اصل عاد. يا رب. 6 1 2 3 4 5 6. لا ما بستة، ما بستة، ما بستة. والله 6، والله 6. 1 2 3 4. الا والله 6. ايش دحوم؟ شو اخبار الجو عندك؟ رطوبة يا ولد. دوري؟ ايه دورك دورك. 2. 2 الحمد لله. يا الله يا رحمن. سلام. يا رب 2 4 1. قدام. 3. اصبر. 3 4 4. قدامه قدامه. okay 5. 1 قبلها بواحد. 3 4 5 5 5. يا رب يا رب. دحدر دحدر. 5. والله عيال كثير. 5. شوف وين شت. والله مرة كثير. يلا دحوم يلا. هاي تريكسي تشوف. والله حرام. ها كيف جو عندك تريكسي؟ 5. يا رب ترجعون عندي. 3 4 5. اوف. لا 5 5 6. 5 أو 6. 5. يلا بسم الله. والله حرام يا عيال، تبن عند الفوز. 1. سلوم سلوم. 6 بس. 2. شفت؟ 2. بسم الله. روح سلوم. لا 3 1 1 4 1 2 3. yes الحمد لله. كم رقمي؟ 97 يا عيال. يا رب 6. يا رب 6. يلا يا رب. game. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله يا رب يا كريم. بسم الله بسم الله. انا الحين لازم يجيك واحد يا واحد بس. واحد اللهم لازم واحد، اذا ما جاك واحد ما تفوز. واحد. اوه yes. اوه damn. okay يلا عبد الحميد. يا رب ايش؟ ايش يا رب ايش؟ 1 1. okay لا 4. الازرق الازرق ارقى فوق. الله على نياتكم ترزقون. الله على يا رحمن يا رب. على واحد الحين بيجي 6. خلك واحد يجيك على طول بوف. 6. راح تتمناها واحدة. والله ما اتمناها. يا رب ما ارجع. اتمناها الحين ابد. والله الله يستر، والله اني اخاف. دحوم لا تقعد تطالع ورا، انزل انزل بسرعة انزل. انزل. مشغول مشغول، عندي مكالمة. لا يا عيال. يلا يلا عبد الحميد يلا. okay هنا والله حسبتها بتودينا اكثر. تخيل يجيب 6، لو جاب 6 يكرشني مكاني ترى. ايوه تطيح. 4 4. يا رب 2، يا رب يطلع لك 2. يا رب يا رب. سلم فاز. 6. ايش في 6 ليه؟ 4 5. كم 5؟ 1. حرام كنت ابغى 5 عشان افوز. 2. okay ارقى وانزل لعبه هي. يلا عبد الحميد. يلا يلا. طقطقة. شباب طبعا خلص اللعبة. خلاص يلا خلينا نبدا. يا رب 2، يا رب يا رب يا رب يا رب مو 2، يا رب مو 2، يا رب 3، يا رب لا لا 2 3. لا لا لا. يلا okay انا 97، انا 97، 97، انا 99. تحمست يا عيال والله. 99 97. دحوم كمل. خلاص فايزين بالترتيب، اقرب واحد للفوز. والله اعطاني عين دحوم. يا رب ما يجيك واحد. كله 6، كله 6. خلاص.